ايوه بس انا محتاجه ديتيلز اكتر يا نادر عشان اعرف اظبط وقتي واقول لك هعمل ايه. طب ما انا بقول لك اهو، احنا داخلين على اللانش الجديد اللي في السوق وبنختار البروكرز اللي هيشتغلوا على الموضوع، وده بروجكت اكيد كويس، فقلت اعرف ظروفك ايه. ظروفي ما انت عارفها مش احسن حاجه، بس تمام يعني هعرف اهندل. انا عارف والله يا ليلى، وعشان كده قلت اسالك الاول قبل ما اتكلم مع شوقي. لو بجد هتقدري تهندلي البروجكت يبقى تمام، ولو برضو مش هينفع مفيش مشكله، بس تعرفيني من بدري علشان اتصرف انا واشوف ممكن امسكه لمين. انا بس قلت اقول لك انت اول واحده علشان ما ترجعيش بقى تزعلي او تفتكري اني ببدي اي حد عليك. شكرا يا نادر، لا انا على البروجكت ده كونفيرمد. ماشي يا ستي، تمام، باي. باي، ثانك يو. سمعتي المكالمه؟ ده بروجكت السخنه بتاع جودا جروب. طب وايه؟ يعني حاسه ان انا رديت من غير ما افكر، حاسه ان انا اتسرعت. معقوله هتضيعي الفرصه منك؟ بتفكري في ايه؟ هتهندليه عادي، شغل زي اي شغل. ايوه بس الظروف مش هتساعد، المفروض كنت اخليه يديه لحد تاني. انا اعرف ناس جوه، هظبط لك كونكشن كويسه معاهم، واي وقت عايزه تنزلي انا هاجي واقعد مع عمر. بسيطه. ها، مين عايز شوكولاته ومين عايز كريمه؟ معقوله انت جيتي حلو؟ طب وطي صوتك بقى لعمر ياسمين. اصل هو ممنوع ياكل الحاجات دي، بس احنا ممكن ناكل بسرعه طالما هما بيلعبوا جوه، فهما مش هياخدوا بالهم. والله احلى حاجه ولاد العم لما يبقوا صحاب. مش كل الناس كده على فكره. هما يا حبايبي من صغرهم هما قريبين قوي. انت عارفه ان زين قاعد يزن من ساعه ما عرف ان عمر تعبان، هيموت ويشوفه. انت عارفه ان هو مش راضي يقابل اي حد من صحابه خالص، كلهم عايزين يقولوا، وهو مش راضي يقابل اي حد غير زين وبس. ربنا ما يحرمهم من بعض. ان شاء الله ربنا هيشفيه ويرجع يخرج ويلعب ويملى عليكم البيت زي زمان. يا رب. انت عارفه اول ما الدكتور يسمح له ان هو يخرج، تعالي نروح الكيدز اريا ونقفلها علينا، يعني عشان العدوى والمناعه. فكره لطيفه جدا، ده عمر هيتبسط قوي. هي الكيدز اريا بتاعتكم حلوه الصراحه، بس انا ان شاء الله هجيب لكم سعر كويس فيها. امينه بتساعد حسن عشان تلاقي له مشتري. انا قلت له ان البيع هيبقى تقيل شويه وممكن ياخد شويه وقت، بس ان شاء الله نبيعها ونلاقي مكان احسن. طب احنا ناكل بقى قبل ما العيال تطلع. يلا. حد من الدارة؟ اه. بلوند كيرلي هير. كيرو. يوه يرتل. انا بقيت شبه ده، بس انت ما عندكش دقن. اوريك. ما تزعلش، اكيد هيطول تاني. كان في حد في المستشفى كان لابس شعر كده وجه، بس كان شكله غريب قوي. ما قالت لي اشتري لك، قلت لها مش عايز. في ناس اصلا بتعمل كده، بتحلق خالص وهم مش تعبانين وبيبقى حلو. عارف ذا روك؟ عارفه دوين جونسون. اصلا دي موضه، انا كمان ممكن ابقى اعمل كده. انت عندك مورتال كومبات؟ لا، بابا مرضاش ينزلها لي. بس بص جابت ايه صحيح؟ شبه بتاعك بالظبط. بابا جابولي عشان وهو مسافر يكلمني فيديو كولز زي باباينا كمان. هو وماما سابوا بعض، فبقى يكلمني كل يوم قبل ما انام على الفيس تايم. تيجي نكمل لعب؟